النساء تغزو روسيا. بوتين يضاعف من أراضيه ويقلص مواطنيه. معدل انخفاض ديمغرافي يساوي بلداً عربياً بأكمله. المشكل الأكثر حدة لروسيا المعاصرة والتهديد الأخطر من الحرب. انقراض المواطن الروسي بات وشيكاً، وبوادر تحقق أسطورة الأفول الروسي بدأت في الظهور. نسعى لأن يكون كل فيديو متضمناً لمعلومات جديدة لإفادة متابعينا. فلا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. العدو الخفي. أن تكون لك معرفة بعدوك يساهم بجزء كبير في ربحك للمعركة، ولكن أن تتآكل شيئاً فشيئاً وتهدد أمنك مخاطر من داخلك هو بلا شك الانهيار العظيم للدول. تخيل مثلاً أن تتحول مدينتك إلى مدينة للنساء فقط. قد يبدو الأمر مسلياً للبعض، ولكنه بمثابة الخطوة الأولى لانقراض مجتمع بأكمله. يبدو أن المجتمع الروسي ليست الحروب فقط من تهدده، وإنما عدو داخلي ينهش في تركيبته الديمغرافية. منذ انتهاء الحرب العالمية وانهيار الاتحاد السوفيتي، نسبة النساء هي الأعلى بروسيا مقارنة بالرجال. 80% من مجالات العمل تهيمن عليها الإناث. عانت روسيا أكبر انخفاض طبيعي للسكان، أكثر من 20 مليون مواطن خلال الحرب العالمية الثانية، و997 ألف ما بين أكتوبر 2020 وسبتمبر 2021. وقدرت مجلة الإيكونوميست وفيات كورونا ب1,000,000 حالة، وبحلول 2035 قدر معدل انخفاض عدد سكان الروس ب12 مليون نسمة. ومن المتوقع أن تظهر نتائج الفترة العصيبة للتدهور الديمغرافي خلال العقد المقبل. تقتل أجنتها وتقترض مواطنين. لتحديد النسل خلال الحقبة السوفيتية كان الإجهاض هو الحل. ظلت هذه التقنية شائعة جداً إلى اليوم، مما جعل عمليات الإجهاض تفوق حالات الولادة في روسيا. وعوض أن تجد حلاً ديمغرافياً جذرياً، لجأت روسيا إلى الهجرة لسد النقص في عدد مواطنيها. اعتمدت على استقطاب وافدين من الجمهوريات السوفيتية السابقة للتعويض عن الخسارة الطبيعية للسكان في الداخل. كثفت جهودها لتشجيع الروس على العودة إلى روسيا أينما وجدوا، من أوكرانيا إلى أوروغواي. إلا أن جائحة كورونا أبقت على أعداد كبيرة في أوطانهم، كان من المتوقع عودتهم. ومن بين الحلول المقترحة لوقف نزيف الانخفاض الديمغرافي المضي في استيراد العمالة الجاهزة من إفريقيا وآسيا وأمريكا اللاتينية، وهو المنوال الذي كانت قد اتبعته الدول الغربية. وتشبث فلاديمير بوتين منذ 2013 بأمل أطفال الأنابيب، حيث ضخمت الحكومة تمويلات كبيرة لدعم عمليات التخصيب في المختبرات. نساء ينقذن رجالهم. في مشهد كاريكاتوري باطنه مأساة أسر بأكملها، شهدت بعض النساء تطاردن رجال الشرطة لمنعهم من أخذ أزواجهم وأبنائهم للتجنيد، وأغلقت الطرقات في مدن أخرى لعرقلة دخول العربات العسكرية. هذا إلى جانب مظاهرات عدة تنادي بوقف إجراءات التعبئة. وكانت الحرب سبباً في مقتل 300 جندي داغستاني، وهو المعدل الأعلى، حيث يتجاوز معدل العاصمة موسكو ب10 أضعاف. السبب الذي جعل رئيس جمهورية داغستان يقر بخطئه في تطبيق عملية التعبئة للقتال في النزاع. يبدو أن الفرق بين نسبة الرجال والنساء حول العالم سيكون موضوع جدل عقيم في الفترة المقبلة. ففي السنوات الأخيرة شهدت إحصائيات لدول عدة وخاصة الإفريقية تلاعباً وتزييفاً لتقارير تفيد بتفوق عدد النساء في العالم على عدد الرجال، ويرجح أن يكون سبب ترويج لفكرة تعدد الزوجات. لتفادي الموجة الهائلة من المغالطات، نشرت الأمم المتحدة تقريرها الذي أبرز الفارق البسيط بين نسبة الرجال والنساء حول العالم، مبينة أن الفرق يكمن في التوزيع من دولة إلى أخرى.